واش préférer يقولوا لك الناس؟ ماشي شابه، مسماره، ولا مشي مربيه؟ ماشي هادو شابة. ثلاثة ماشي ملاح هاد ماشي ثلاثة، شو اختاري زعما الاقل سوءا. ماشي شابه، دبروا راسكم. شابه. برك ما تقولوش عليا الاخرين. je suis chanteuse، ماشي شابه، ماشي مانكان انايا باش نكون شابه لازم اجابه نكون مانكان. عجبتني، اجابه مليحة. سمعوني برك يعني. صح، رانا مش رايحين دروك chapitre واحد اخر هذه.